زبائن الحلوين، رجعنا وفرنا لكم المقدمة الأكريليك اللي يكون حجمها وسط، سعر القطعة 4000 دينار. هذا العرض متوفر أمام عرض. جمال ونزاكة وذوق من داخل مجمع سنتر حي أورو، وفرنا لكم مقدمة شوكليت أكريليك تستخدم العديد من الاستخدامات، تكون ثلاث طوابق وأكيد كل ست بيت تحتاجها، وإذا حطيتيها على الطاولة تطلع بعد أحلى. كل هالجمال سعر 2000 دينار ويا بلاش. حبايب، رجعنا كررنا لكم العرض المنظم الأكريليك اللي يكون حجمه كبير، ووفرنا لكم بعد. جمال ونزاكة وذوق من داخل مجمع سنتر حي أورو، وفرنا لكم مقدمة شوكليت أكريليك تستخدم العديد من الاستخدامات، تكون ثلاث طوابق وأكيد كل ست بيت تحتاجها، وإذا حطيتيها على الطاولة تطلع بعد أحلى. كل هالجمال سعر 2000 دينار ويا بلاش. حبايب، رجعنا كررنا لكم العرض المنظم الأكريليك اللي يكون حجمه كبير، ووفرنا لكم بعدة ألوان وأشكال مختلفة، سعر القطعة 2000 دينار. زبائن الكرام، وفرنا لكم شامبو أطفال طبي بسعر 2500. غاز شمع سيليكون وأكيد كل البنوتات تحتاجه بسعر 7.5 فقط. كل ما هو جديد ومميز متوفر داخل مجمع سنتر حي أورو. وفرنا لكم غسالة فرش ميك اب تكون بهذا الشكل، حجمها وسط، سعرها مناسب، سعر القطعة 5000 دينار، موجودة بطابقة الثانية بقسم العروض. اتوفر جهاز تدليك المفاصل يكون على الشحن، سعر القطعة 2000 دينار، موجودة بطابقة الثانية بقسم العروض. تعالوا بنوتات أراويكم هذا الجمال، وفرنا لكم من داخل مجمع سنتر حي أور أملاية ليد اتوفرت بهذا الديزاين، موديلها كلش حلو راقي، وتعالوا أراويكم تفاصيل ألوانها. ثلاث أضواء بها، سعر 4000 دينار. كل هالجمال وفرنا لكم بالطابق الثاني بقسم. اتوفر شاور استحمام عطر يكون جدا فواح، سعر القطعة 2500 فقط، موجود بالطابق الثاني بقسم العروض. زبائني الكرام، وفرنا لكم locker ميكاب اكريليك يكون بها التزيين، موديل يكون سادة، سعر القطعة 5000 دينار، موجود مطابقة perfect متوفر داخل المجمع. وفرنا لكم مقدمات الجوانب مالتها تكون معدن مذهب، اطلاقها ثابت، المقدمة تكون فرفوري. توفرت بثلاث ايتمات، مربع ودائري ومستطيل. شوفوا التفاصيل، ال item جدا فخم وراقي، بالإضافة سعره جدا مناسب، سعر القطعة 15,000 فقط. هذا الرقم المتوفر أمام الخامس. حبايب، شوفوا لي تفاصيل ال item الاخر من المقدمة الفرفوري، من الجوانب تكون حديد، اطلاق ثابت، سعر مناسب، سعر القطعة 15,000 فقط. متابعين الحلوين، شكل هذه المقدمة كلش حلو ناعم، وبالإضافة شغلة نازك، يجب هذا التزين، موديل راقي وسعره مناسب، سعر القطعة 15,000 فقط، متوفر أمام الخامس. هذه مو مقدمة، هذه شدة ورد، من أرقى المقدمات اللي وفرناها لكم من داخل المجمع. مقدمة جوانب مالتها تكون حديد، تجيب هذا التزيين لطيف، موديلها جدا فخم وراقي، وإذا حطيتيها على الطاولة أكيد تطلع بعد أحلى. كل هالجمال سعره 15,000 فقط. هذا العرض متوفر أمام الخامس. جاي خطار ومحتارة بيا مقدمة تقدمينها؟ تعين مجمع سنتر حي أورو، كل شي راح تلقيه. من أرقى المقدمات اللي وفرناها لكم، اللي تكون حديد جدا قوي، إطلاق ثابت، سعر مناسب، القاعدة تكون فرفورة، جبهة أمام الخامس. ست البيت عيني، وفرنا لك عرض يليق بس إلك. وفرنا لكم قدر باركس حراري، حجمه يكون وسط، وأكيد كل ست بيت تحتاجه. أراويكم شكله من الداخل، حرفيا القدر يموز، كل هالجمال ما تتخيلون سعره. سعر القطعة 3000 دينار ويا بلاش. هذا العرض متوفر أمام الربع. رجع توفر من خلال اليد والاكريليك اللي كان بهذا الشكل جدا عملي، واكيد كل ست بيت تحتاجه. سعر القطعة 1500 فقط. هذا العرض المتوفر اما مرة. وينهم محبين إلسا؟ وفرنا لكم كوب إلسا يتكون من 3 قطع، كل هالجمال سعر 2500 فقط. اتوفر set حافظات ثلاثي بلاستيك كبير وسط صغير، سعر ال set 1500. هذا العرض بيتوفر أمام الريكا. شوفي لي تفاصيل ال item الآخر من set الحافظات الثلاثي البلاستيك، سعر ال set 5000 دينار. زبائننا الكرام، وفرنا لكم تشكيلة من المحفظة الولادية اللي تكون بهذا الشكل، حجمها يكون كبير. هذه شكلها من الخارج، أراويكم تفاصيلها من الداخل، وأكيد كل طالب يحتاجها. سعر القطعة 1000 دينار. هذا العرض متوفر بالطابق الأرضي بالبناية الجديدة. شوفوا لي تفاصيل المحفظة الأخرى اللي هي تكون محفظة قماش، توفرت بعدة ألوان، حجمها يكون كبير وسعرها مناسب، سعر القطعة 2000 دينار. توفرت تشكيلة من مبرد القلم داخل هذه العلبة ثلاث قطع، سعر 1000 دينار.